السلام عليكم. اليوم جيت نكمل معكم الروتين تاع من 12 للوحدة. اني دخلت للدار، دخلت نجري كما راكم تشوفوا. ثاني خرجت على 3:30 parce que عندي ساعة واحدة تاع الرضاعة، راه كانوا عندي ساعتين، راحت لي ساعة، دوكا كملت ساعة بقات لي ساعة واحدة. دخلت قلت لكم وجدت العجينة تاعي، عاودت دلكتها شوية ما بين يدي، درت لهم خبيزه تاع معارك، ما درتش بزاف، جاوني واحد 7 هكذاك 8، قلت غير قسمه يشربوا حليب. ومن بعد نقيت البلاصة، ال plan de travail درت له رغوه، راكم عارفين الخدمة تاع الزيت، يعني يصيبوا الزيت في كل بلاصة. درت له رغوه، مسحته ونقيته هكذا. كي نجي ندير العشاء نصيبو واجد، نصيبو نقي. ومن بعد فت ال cuisinière كنت درت عليها المدله، كي درت عليها المدله تمرمدت لي، يعني ما نكذبش عليكم ندمت ندامه باه ندير على الطابونه. ورحت درت على ال cuisinière الطابونه، عندي بنتي الصغيرة تحبي، خفت نحط الطابونه ونولي في حاجة واحدة اخرى. نحضروا على وليداتنا كما راكم تشوفوا لهنايا. عطيت لكم قلب من عندي، قلت لكم نحبكم، تهلاو في روحتكم حنوناتي. هذو بعض اللقطات المقتطفات من يوم ام وموظفة وربة بيت في نفس الوقت. ما تبخلوش عليا ب j'aime واشتراك وفعلوا الجرس. نتلاقاو ان شاء الله في ساعة خير. تهلاو في روحتكم حنوناتي.